دلوقتي احنا شايفين شلال موجود على كورنيش الدوحة. زي ما انتم شايفين شلال صغير هم عاملينه عشان خاطر يبقى منظر جمالي قدام البحر. طبعا اندفاع المية الشديد مخلي رغاوي المية لونها ابيض. الشلال مش كبير، مجرد يمكن 3 متر او حاجة، ولكن شكله جميل جدا. زي ما احنا شايفين ده البحر، السكاي لاين بتاع الدوحة باين من بعيد. لو حاولنا ان احنا نقربه شوية، هنا مجموعة من الصخور والطحالب مغطية الصخور. تاني شلال معانا، هحاول ان انا اوريكم الشلال من بعيد.